السلام عليكم، متتبعين شاب ابراهيم فيلالي. اليوم ان شاء الله نحضر لكم واحد الوصفة ديال كوكيز اللي رائع بزاف، كوكيز ديال pâtisserie، والطريقة سهلة بزاف وسريعة. بالنسبة اللي الدخول دابا المدرسي اللي بغى يصايبو لوليداتو، راه سريع وبنين، مذاق رائع بزاف. تبعوا معايا الفيديو والطريقة، كلشي غيصايبو واخا في دارك غتصايبو، واخا في الفران الغاز. تبعوا معايا الفيديو. غنحتاجو 375 غرام ديال la farine، 30 غرام ديال poudre cacao، 11 غرام ديال الخميره ديال الحلوى، وغنحتاجو 150 غرام ديال السكر glacé، سكر ناعم، وغنحتاجو شوكولا 60 غرام، الشوكولا اي نوع ديال الشوكولا 60 غرام واخا تكون عادية. عندنا الزبدة 112 مليلتر ديال الزبدة، 172 مليلتر ديال الزيت. بالنسبة للزبده 112 غرام ديال الزبدة، 172 مليلتر ديال الزيت. كناخدو المكونات كاملين، هانتوما لاحظوا معايا. كناخد الزبدة والزيت كنديرهم مع شوكولا. طريقه سهلة بزاف وسريعة، طريقه سهلة بزاف. كناخدو معاه السكر glacé حتى هو، يمكن لينا نغربلو هاد السكر glacé الا كان فيه الحبيبات اللي كيكونوا قاصحين نغربلو. من بعد كناخدو la farine و poudre cacao والخميره، كنخلطوهم حتى هما كاملين، كنخلطو المكونات كاملين، كنعجنوهم. كندير ليه شوية ديال ال drops شوكولا ديال الحبيبات، دوك chocolat drops، كنخلطوه معاهم حتى هو. طريقه سهلة بزاف. كناخدو داك ال drops كنديرو حتى هو، نتوما لاحظوا معايا. بالنسبة للشوكولاط كندوبوه، والزبده كنخلطوها حتى هي كتكون دايبه هي والزيت، وكنخلطوا المكونات على هذا الشكل هذا، نخلطوهم كاملين، نعجنوه على الطريقة هذه. نتوما لاحظوا معايا، كنعجنوه مزيان، كنكمل ليه la farine ديالو. نتوما لاحظوا معايا، كنعجنوه تيولي بحال هكا. كنكورهم كويرات صغار على حساب الكويرات اللي بغيتي، ديروا الكبار ولا الصغار على حساب الاختيار ديالك. انا كنديرهم تقريبا 60 غرام حتى 70 غرام صافي. كناخدو دوك الشوكولا حبيبات كنضغطو عليهم باش يكونوا الفوق صافي. كنكوروهم على هذا الشكل. نتمنوا تستافدوا من هذا الفيديو مزيان، وتفاعلوا مع الفيديو باش يوصل العدد ديال الناس. بارطاجيو باش نحطوا لكم ديما جديد ان شاء الله. شجعوا الصفحة مزيان باش نحطوا لكم ديما جديد. تبارك الله كلشي كيستافد من هذه الصفحة، اغلبية كيستافدوا منها. هانتوما لاحظوا معايا، كنقادوهم على هذا الشكل هذا. تنعمرو الطاوه ديالنا، كنديرو فيها 15 حتى 17 تقريبا ديال الحبة، 60 على 40 هادي، حيت باقي كيتسرح شوية. ملي كندخلوه الفران كندخلوه 150 درجه، 160 درجه. بالنسبة للفران الغاز ديال الفرفاره اللي كتكون فيها الفرفاره كندخلوه 160 درجه. بالنسبة لهداك الفران الغاز ما فيهش لا فرفره ولا والو، كنقصوا ليه الفران مزيان وكنخليوه حتى يطيب مدة 15 دقيقة تقريبا. وانتم واجد وشكرا لكم.